FM. الكلمة ليك. معاملين على يوسف برشا، فهمتني، وما نحبوش نحطوا له برشا ال pression، فهمتني، باش نخليوه il fait partie des 10 voire même les 15 mondiaux. يلزمو صار في مش في الخدمه معناتها physique، والخدمة مع l'entraîneur نتاعو، والخدمة مع l'encadrement نتاعو، ماشي وناجح ومعناتها ولا ما عاد طالب حتى شيء. تبقى هو يعرف مليح اللي هو حاضر اليوم، اما يلزم شوية زهر زهر بين les 15، les 10، les 15 meilleurs، فهمتني. فيما يخص ايناس، ايناس كانت ماشية جمله، ترشحت ما حبش تمشي. وريك معناتها ناس كيفاش تخمم. ترشحت وقالت ما نمشيش. يا بنتي يهديك. علاش؟ بعثنا الناس صرفت عليك. قالت لك باش نمشي نجي الاخرى، لا ما نمشيش نجي الاخر، هذا drapeau تونس ما نجيبوش الاخر، يا تعطيوني les moyens كيما يوسف باش نشرف البلاد، فهمتني، وتقولوا لي d'accord وانا نقوم بالواجب نتاعي. قلنا لها d'accord، انا نحن معاك، ما غير مش نشاور. ما تميزوا كي انا معاك. عملوا على العكروت. تعمل انت؟ إيه؟ قالت لك انا مستعدة نوقف على قرايتي توا، alors كان ناجحة جايبه معناتها moyenne، معناتها bonne moyenne. ما تنساوش راهي مشات تقرا sport études في فرنسا à l'âge de 16 باش تحسن في ال niveau نتاعها، خاطر هنا ما عادش نجموا نحن نتبعوها، فهمتني. effectivement وقفت قرايتها وقعدت تشارك في المشاركة معناتها في les compétitions الكل، فهمتني، وحتى في مخها وفي قلبها وفي اللي تحب انت باش تشرف تونس على قاعدة صحيحه. معناتها l'objectif نتاعها تقرب معناتها ال milieu du tableau، هذا l'objectif نتاعها، معناتها faut pas. ان شاء الله تجيبوا لنا ميداليات ما نقول. صعيب سامحني، راهو مع كل احتراماتي للناس الكل اللي يتبعوا فينا ويعرفوا، صعيب. الناس هذوما ال niveau نتاعهم معناتها فاق برشا niveau نتاع تونس، فاق برشا niveau نتاع افريقيا، فاق برشا niveau نتاع المسلمين ونتاع العرب. لكن على الاقل نقولوا كما قالت مش في المراتب الاخرى، ما نجيبوا مراتب تشرف شوية. انا لا حتى تعرف مليح معناتها مازالت صغيرة ومازال مستقبل. Cap FM. الكلمة ليك.